السلام عليكم، كي دايرين الاخوة؟ بخير. ايوا اليوم راه تم التحقيق مع داك خينا اللي تنمر على الطفلة غيتا بنت اخت يوسف الزروالي، اللي قال بان ما تنبغيش الصراحة داك الكلام نولي نعاودو. الصراحة هذيك البنيته محترمه وبعيدة على المواقع الاجتماعية، وجات الام ديالها وحطت الشكاية، واليوم راهم تيستمعوا له. لما تيدور انه راهم دابا تيديروا معاه التحقيق وتيشوفوا له الهواتف ديالو وال PC. الصراحة هاد العواقب ديال هاد التنمر صعيبة، ديما تنقول لكم هاد العواقب ديال هاد الشيء هذا ما تخرجش بسلام، لان الناس خارجه هذا. ودابا راه كاينه قوانين غادي تطبق على هاد صحاب القنوات ديال السب والشتم والضرب في الاعراض ديال الناس، غتخرج قوانين صارمة.